حبايبي الحلوين ابطال سنه رابعه، يا رب تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. فيديو اليوم من كتاب الاضواء في اللغه العربيه من صفحه 58، درس قواعد نحويه بعنوان الاسم وانواعه من حيث العدد والنوع. هناخد الاسم من حيث العدد والنوع يا ولاد. احنا اخدنا قبل كده اقسام الكلمه والفيديو موجود على القناه، مهم جدا نشوفه قبل الدرس ده. اقسام الكلمه، وقلنا تنقسم الكلمه او اي كلام بنتكلمه بينقسم الى اسم وفعل وحرف، واتكلمنا عن الاسم وشرحناه والفعل والحرف. النهارده هنتكلم بقى عن الاسم من حيث العدد والنوع. تمام يا حلوين؟ يلا نشوف. بيقول لي الاسم هو كلمه لها معنى. احنا قلنا الاسم هو كلمه لها معنى وخاليه من الزمن. قلنا ده تعريف الاسم. تمام يا حلوين؟ زي كلمة ايه مثلا؟ كتاب. قلت كتاب هو له معنى، انا عارف ان ده كتاب، قلم، معلم، معلمة، وهكذا. تمام؟ ده الاسم. تمام يا حلوين؟ ما انا قلت زمن، جبت كلمة تدل على الزمن مع الاسم؟ لا طبعا، يبقى الاسم ده خالي من الزمن. طيب والاسم بينقسم على ايه بقى؟ الاسم ده اما يكون اسم ايه او ايه، المفروض كل ده حافظينه، يعني حفظ كده من فهمنا للدرس. الاسم بينقسم إلى اسم إنسان وحيوان ونبات أو جماد أو مكان أو أي صفة من الصفات. تمام يا حلوين؟ ده اللي أخدناه في الاسم. الوقت بيقول لي علامات الاسم. في علامات يا ولاد أشوفها كده أعرف إن ده اسم مش فعل. علامات الاسم عندي أول حاجة بيقول لي التاء المربوطة، زي كلمة فاطمة وشجرة. فاطمة هنا التاء المربوطة، يبقى ده علامة من علامات الاسم اللي ده اسم على طول، هي اسم واسم نوعها اسم انسان كمان. شجرته التاء المربوطة دي بتدل انه الكلمة اشوفها كده اقول ده اسم. وطبعا لو قلنا ده اسم ايه حدد نوعه اسم ايه، تقول لي اسم ايه؟ اسم نبات. تمام؟ يبقى اول علامة من علامات الاسم التاء المربوطة وبدخول الالف واللام. يعني الكلمة لما تكون اسم بتقبل دخول الالف واللام عليها، زي كلمة صقر، اما دخل عليها الالف واللام الصقر. الصقر يبقى دخل عليها الالف واللام. علم، اما دخل عليها الالف واللام العلم، يبقى هنا من علامات الاسم دخول الالف واللام، من علامات الاسم التاء المربوطه ودخول الالف واللام. بعد كده التنوين. الاسم بيقبل التنوين يا ولاد، مفيش فعل بيكون منون، مفيش فعل عليه تنوين. الاسم بيقبل التنوين، ده من علامات الاسم. رجلا، رجل، رجل. تمام؟ اللي هو احنا عندنا التنوين ثلاثة، تنوين بالفتح وبالضم وبالكسر. يبقى علامات الاسم معايا التنوين. بعد كده دخول حرف الجر. الاسم بيسبقه حرف جر يا ولاد. تمام؟ زي هنا النظافة من الإيمان، من حرف جر، الإيمان ده ايه؟ اسم. يبقى دخول حرف الجر عليه اهو، او يسبقه حرف الجر. دخول حرف النداء اللي هو يا النداء يا ولاد، يا محمد، يا مريم، يا أحمد، يا منى، يا هدى، كده. يبقى دخول حرف النداء لما يجي لي أداة نداء وبعدها الاسم، طبعا بيكون بعدها اسم. تمام يا حلوين؟ يبقى من علامات الاسم التاء المربوطة، نفهم مش نحفظ. التاء المربوطة دخول الألف واللام والتنوين، ودخول حرف الجر أو يسبقه حرف الجر، ودخول حرف النداء. تمام يا حلوين؟ ده من علامات الاسم. بيقول لك انتبه للتمييز بين الاسم والفعل. الاسم لا يدل على الزمن زي ما قلنا في الأول، ولا يقبل دخول إحدى العلامات السابقة عليه، وخاصة ألف واللام. لا، ويقبل الاسم، بيقبل علاماته، دي علامات الاسم بيقبلها. ولا يدل على الزمن، انما الفعل بقى عكسه، لا يدل على الزمن. الفعل بيجي معاه زمن. ولا يقبل دخول الالف واللام، مفيش فعل فيه الف ولام يا حلوين. تمام كده؟ نشاط واحد، استخرج الاسماء من الجمله الاتيه ثم حدد علامتها. هنا جمله هنقراها ونطلع منها الاسماء ونشوف علامات الاسم ايه اللي اخدناها فوق. السد العالي بناء عظيم تشهد قصة بنائه على عظمة أبناء الوطن. الاسم أول اسم هستخرجه معايا في الجملة إيه؟ السد. السد. علامة الاسم الألف واللام، دخول الألف واللام. العالي برضو دخول الألف واللام. بناء هنا تنوين، يبقى التنوين من علاماته، من علامات ان هو اسم. عظيم ده طبعا التنوين، وطبعا عظيم احنا عارفين الاسماء دي انواعها ايه. عظيم ده اسم ايه؟ اسم صفة. قصة. تشهد دي ينفع اقول عليها اسم؟ لا طبعا، ده فعل. مفيش فيه ولا علامة من علامات الاسم يا ولاد، وتشهد ده هنا فعل. تشهد قصة هنا اسم.
وعلامتها التاء المربوطة. بنائه على عظمتي. عظمتي هنا اسم ليه يا حلوين، في ايه؟ تاء مربوطة. وايه كمان؟ دخول حرف الجر يا ولاد، وقبليه يسبقه حرف جر اللي هو على. ابناء، هنا ابناء اسم من علامته ايه؟ بيقبل دخول الالف واللام. تمام، ممكن اقول الابناء. وهنا عندي الوطن، ده طبعا اسم وعلامته الالف واللام. تمام، احنا خدنا كده الاسم من حيث الايه، ده خدنا علامات الاسم. تعال نتكلم على الاسم من حيث العدد. العدد ينقسم الاسم من حيث الدلالة على العدد إلى العدد يا ولاد. ده قلم، اما اقول ده قلم ده اسم ايه؟ هو واحد، يبقى اسم مفرد. يبقى من حيث ينقسم الاسم من حيث الدلالة على عدد إلى مفرد ومثنى وجمع. وأقول مثنى ومفرد وجمع. المثنى هو ما دل، احنا خدناه قبل كده، مدل على اثنين أو اثنتين. هو كل اسم يدل على اثنين أو اثنتين، ده المثنى. معلمان، لما يبقى معايا قلمين، قلم وكمان قلم، أقول عليهم ايه؟ قلمان. ده مثنى اللي هو اتنين، دل على اتنين أو اثنتين، اثنين أو اثنتين. تمام، مثل معلمان، منزلان، صديقتان. تمام كده يا حلوين، ده من حيث العدد مثنى. وبعدين المفرد هو كل اسم يدل على واحد او واحده، مثل محمد وفتاة وقصة، قلم، كتاب. تمام، ده حاجه مفرد. محمد. يبقى من حيث العدد مثنى ومفرد وكمان جمع. يبقى الاسم بينقسم من حيث العدد، هقول مفرد ومثنى وجمع. الجمع عندي هو احنا قلنا المفرد ما دل على واحد او واحده، والمثنى ما دل على اثنين او اثنتين. الجمع بقى احنا عارفين كده، بنقول الجمع ده ما دل على ثلاثه او اكتر. تمام، هو كل اسم يدل على ثلاثه فاكثر، مثل الجنود، الكتب، اللاعبون. اكتر من ثلاثه ده بقول عليه جمع. تمام يا حلوين، بعد كده هنعرف بقى انواع الجمع. بس اللي انا بنقوله في الفيديو ده نفهمه، الاسم من حيث العدد ينقسم الى اسم مفرد واسم مثنى وجمع. تمام يا حلوين. نشاط رقم 2، حدد نوع كل اسم من الاسماء الاتيه مفرد ومثنى وجمع. وقبل ما نحدد في الجدول، لو معايا لسه في الفيديو، لو بتسمعوا معايا لسه الفيديو، يا ريت ما تنسوش تضغطوا لايك، لانه اللايك اللي بيرفع الفيديو بيشوفه اكبر عدد من الاصدقاء. يلا بقى نشوف. عندي الجدول هنا قسم لي مفرد ومثنى وجمع، اللي هو الاسم من حيث العدد. ينقسم الاسم من حيث العدد الى اسم مفرد واسم مثنى واسم جمع. تيجي نشوف كلمه كلمه. فصول، دي حاجه واحده او اتنين؟ لا، ده اكتر من ثلاثه، حاجه كتيره. يبقى ايه؟ جمع. يبقى هنا جمع، اسم جمع. اشارات، طبعا اكتر من ثلاثه اهو، ولا واحد ولا اتنين، جمع. طب قصتان اتنين، يبقى ايه؟ مثنى. جهازان، اتنين اهو، جهازان، الف والنون، جهازان، يبقى مثنى. مدربون، ولا هو مدرب ولا مدربان، مش واحد ولا اتنين، يبقى ولا مفرد ولا جمع، ولا مفرد ولا مثنى، هيبقى جمع. مدربون. هدف واحد، اسم مفرد. فريقان اتنين، يبقى اسم مثنى. علم، اسم مفرد. كتاب، اسم مفرد. ده كان الاسم من حيث العدد. من حيث النوع بقى يا حلوين، ينقسم الاسم المفرد من حيث الدلالة على النوع ايه بقى؟ الى النوع. نوع الاسم اللي معايا اللي هو مذكر او مؤنث. يبقى من حيث النوع يبقى مذكر او مؤنث. المذكر هو كل اسم يدل على الذكور من الناس او الحيوانات او الاشياء، مثل رجل، اسد، سيف. المذكر ده اي اسم بقى يا حلوين، ما احنا قلنا الاسم بينقسم الى اسم انسان، حيوان، نبات، جماد، اي حاجه بتدل في الاسماء دي على مذكر. تمام يا حلوين، زي كلمة رجل، ده عندي هنا اسم إنسان، أسد اسم حيوان، سيف اسم جماد. تمام، يبقى ده اسمه نوعه ايه؟ مذكر. والمؤنث هو كل اسم يدل على الإناث من الناس أو الحيوانات أو الأشياء، مثل أم وزرافة وصورة. يبقى ينقسم الاسم من حيث النوع إلى مذكر ومؤنث. المذكر أي اسم بيدل على المذكر بنقول نوعه مذكر، وأي اسم يدل على المؤنث نوعه مؤنث. يلا حدد نوع كل اسم من الاسماء الاتيه مذكر او مؤنث. الوطن ده بيدل على ايه؟ مذكر ولا مؤنث؟ طبعا مذكر. عامل، اسم ايه؟ اسم مذكر. نظافة، اسم مؤنث. بحر، اسم مذكر. مريم، اسم مؤنث.
زيتون اسم مذكر. هرم اسم مذكر. سماء اسم مؤنث. عمر اسم مذكر. قطة اسم مؤنث. مكتبة اسم ايه؟ مؤنث. ملاحظات. الملاحظات عندي بيقول لك بيتكلمنا عن الاشاره يا اولاد. عند الاشاره الى واحد او واحده تستخدم اسم الاشاره. لما بنتكلم على واحد او واحده كنا بنقول ايه؟ هذا للمفرد المذكر العاقل وغير العاقل، زي هذا معلم وهذا كتاب جميل. ده هنا اسم اشاره للمفرد المذكر. اسماء الاشاره طبعا كلنا عارفينها، هذا وهذه. هذه للمفرد المؤنث او المفرده المؤنثه العاقله، هذه معلمه مخلصه. طب غير العاقل هبقول هذه قصه رائعه. يبقى هذا اسم إشارة للمفرد المذكر، وهذه اسم إشارة للمفردة المؤنثة وجمع الغير العاقل. تمام يا حلوين؟ أو لغير العاقل. بعد كده برضو الملاحظات بيتكلم عندي بقى عن ايه؟ عندما تتكلم عن نفسك تستخدم الضمائر يا ولاد. ضمائر المتكلم وضمائر المخاطب وضمائر الغائب. ضمائر المتكلم امتى اجي اتكلم عن نفسي؟ للمفرد المذكر بقول انا، والمفردة المؤنثة بتقول انا. لو مذكر هيقول انا طبيب بيتكلم عن نفسه، لو مؤنثة هتقول انا طبيبة. عندما تخاطب فردا واحدا تستخدم الضمير انت وانتي. تمام؟ دي ضمائر المتكلم انا، وضمائر المخاطب انت للمفرد المذكر وانت للمفردة المؤنثة، والمفروض عارفين الكلام ده. وعندما نتحدث عن فرد واحد غائب او عن اعيننا في اثناء التكلم تستخدم ضمير الغائب هو ايه؟ هو للمفرد المذكر زي هو اب عطوف، وهي للمفردة المؤنثة مثل هي ام رحيمة. تمام؟ اكمل كل جملة بما هو مطلوب بين القوسين. مطلوب هنا ضمير مخاطب. بيقول لي طفلة صغيرة، ضمير مخاطب هخاطبها اقول انت بالتاء بكسر التاء، كسر تحت التاء عشان اقول انت مفردة مؤنثة. هقول ضمير غائب. لاعب ماهر، عايز ضمير غائب هقول هو. صحراء واسعة، طالب اسم إشارة هقول هذه. طالب أذاكر بجد، ضمير متكلم هقول أنا طالب. معلمة تخلص في شرحها، ضمير غائب هقول هي. فتاة تنام مبكرا، طالب مني اسم إشارة أقول هذه، ده اسم إشارة المفردة المؤنثة. مخلصة لبلدك، ضمير مخاطب أقول أنت، بخاطب مؤنثة مفردة مؤنثة أقول أنت. مطيع لأمك هقول أنت بالتاء المفتوحة بفتح التاء. سور مرتفع، طالب اسم إشارة هقول هذا سور مرتفع. تمام كده يا حلوين؟ ده كان فيديو اليوم إن شاء الله. وطبعا في تدرب يعني تدريبات ماشي هناخدها. القواعد النحويه، الاسم وانواعه من حيث العدد والنوع. احنا اخدنا الدرس بقى ونفهمه كويس ونركز فيه، وبعد كده نحل الانشطه. هنحلها في نفس الفيديو يا حلوين. انشطه الاضواء على القواعد النحويه. لاحظ واكتشف. ضع لكل اسم مما يلي علاماته من القائمه. جميل قوي يا ولاد. لو تذاكروا الدرس وبعدين تقفلوا الفيديو وتحلوا ده لوحدكم وبعدين تراجعوا من الفيديو. احنا قلنا علامات الاسم ايه؟ ده كل الكلام ده كله من علامات الاسم. كلمة الوطن هتاخد ايه من العلامة من العلامات دي؟ هقول بها ايه؟ به الف ولام. طب مدينة بها ايه؟ تاء مربوطة، اسم به تاء مربوطة. باب اسم به تنوين. يا مهندس اسم يسبقه نداء، ده من علامات الاسم. ببلد به تنوين، عند تنوين بالكسر ويسبقه حرف جر. ببلد، الباء هنا هي الاصل الكلمه بلد، الباء هنا حرف جر من حروف الجر المتصله. تمام يا حلوين؟ اقرأ ثم اجب. الهجرة هي انتقال الإنسان من بلده إلى بلد آخر، وقد تكون لتلك الهجرة أسباب متعددة منها كسب المال والبحث عن الأمان، وقد يلجأ الكثير من الشباب لها. فيا شبابنا تمسكوا بوطنكم واعملوا من أجل تقدمه. استخرج من الفقرة. سؤال مهم جدا وبيجي في الامتحان. استخرج اسم به تنوين. قلنا التنوين عندنا التنوين بالكسر يا بالضم يا بالفتح. كلمة عندي بلد إلى بلد، ده تنوين بالكسر، ده اسم به تنوين. وعندي بعد كده اسما قبله حرف جر. الاسم اللي جه قبله حرف الجر ايه يا ولاد؟ من الشباب. الشباب ده اسم قبله حرف جر. اسم قبله أداة نداء. فيا شبابا، يا هنا أداة نداء. شبابنا اسم قبله أداة نداء. اسم به ألف ولام. الهجرة ألف ولام. اسم به تاء مربوطة هقول متعددة.
ده في تاء مربوطة. والهجرة برضو اسم به تاء مربوطة. ضع علامة صح أو خطأ. الاسم يدل على حدث مرتبط بزمن. إجابة خاطئة. الاسم خالي من الزمن. من علامات الاسم أن يقبل دخول الألف واللام عليه. طبعا إجابة صحيحة. أجب من عندك بما هو مطلوب. اسم به ألف ولام دي بقى من عندك. المدرسة. اسم به تاء مربوطة. شجرة. اسم به تنوين. كتاب. تقولوا أي اسم عليه وله تنوين وأي نوع تنوين براحتكم. اسم يسبقه حرف جر في الكتاب. اسم تسبقه أداة نداء. يا محمد. اسم إنسان. كل واحد يكتب اسمه بقى. أنا كتبت هبة. اسم حيوان. قطة. اسم جماد. قلم. اسم نبات. نخلة. اسم يدل على صفة. جميل. تمام يا حلوين. تكتبوا بقى براحتكم. نشاط 4. صنف الكلمات الآتية في الجدول التالي. الجدول التالي ده بينقسم إلى إيه يا ولاد؟ الاسم من حيث الإيه؟ العدد، مفرد أو مثنى أو جمع. أول كلمة العامل اسم مفرد. المهندسات اسم جمع. الطبيبان 2 اسم مثنى. المصباح اسم مفرد. المعلمون طبعا جمع. الشاعران 2 اهم بيدل يبقى مثنى. الأسد اسم مفرد. الجنديان اسم مثنى. الحدائق اسم جمع. الوردة اسم مفرد. المكتبات اسم جمع. الزرافتان يدل على 2 اهو يبقى اسم مثنى. أكمل بما هو مطلوب بين القوسين. ذكيان اسم مثنى. طالب مني اسم مثنى. هقول الطالبان ذكيان. محبوب من الجميع اسم مفرد. اقول الصادق محبوب من الجميع. اسم جمع. عاقلات هقول الامهات عاقلات او اقول الفتيات عاقلات. يعالج ايه المرضى اسم مفرد. اقول الطبيب. المرضى. طالب اسم تحب ايه ابنائها اسم مفرد. تحب الام. تشرح ايه الدرس فاعل مؤنث. تشرح المعلمة الدرس. حكم ايه بالعدل فاعل مذكر. طبعا حكم القاضي بالعدل. منظمتان اسم مثنى. هقول الغرفتان منظمتان. حول كل جملة من المذكر إلى المؤنث. المتسابق المجد فائز. المتسابق ده هو مذكر أحوله إلى مؤنث. هقول المتسابقة المجدة فائزة. العالم نابغ. هقول إيه مؤنث بقى. المذكر هو مذكر أخليها مؤنث. هقول العالمة نابغة. القائد بارع. القائدة بارعة. اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين الكلم الملون. المهندسون بارعون. بارعون ده اسم ايه مفرد ولا مثنى ولا جمع؟ البارعون جمع. كافأ المعلم الطالبين يبقى مثنى. سلم الولد على الضيوف. الضيوف عندي هنا جمع. الطائر مغرد. مغرد اسم مفرد. أكمل بما هو مطلوب. استمتعت بقراءة ايه مثنى. طالب مني مثنى بقراءة القصتين أو القصتين. حريصون على سلامتهم جامع. هقول المسافرون حريصون على سلامتهم. تسهر ايه على راحة المرضى. طالب مني اسم جمع. هقول تسهر الممرضات على سلامة المرضى. منصت لمعلمه. طالب اسم مفرد. اقول التلميذ ومنصت لمعلمه. لاحظ الكلمة الملونة ثم حدد نوعها. القاضي عادل. القاضي نوعها ايه. القاضي مفرد مذكر. الامهات رحيمات. هقول ايه جمع مؤنث. المهندس يبقى ده المهندس ده اسم ايه ولا اسم مفرد مذكر. نوعها من حيث المذكر أو المؤنث. رسمت الطفلة. الطفلة مفردة مؤنثة. ضع خط تحت الكلمة المناسبة لكل جملة. حافظ إبراهيم شاعر ولا شاعرة. يبقى شاعر ده اسم مذكر يبقى شاعر معاصر. قرأت قصة ممتعة. قرأت الطالبة قصة ممتعة. المصري يدافع عن وطنه. طبعا يدافع مش هنقول تدافع. يدافع. تكافئ ايه طلابها. تكافئ يبقى المعلمة طلابها. حول الجملة إلى المذكر. حول الجملة من المذكر إلى المؤنث والعكس. يعني حقق اللاعب فوزا كبيرا. حقق اللاعب ده جملة مذكر يبقى حولها لمؤنث تبقى حققت اللاعبة فوزا كبيرا. وتهتم الأم بأبنائها. هنا المؤنث هحولها بقى للمذكر يبقى يهتم الأب بأبنائه. وهتحلوها لوحدكم يا سنة 4. أكمل الجمل الآتية باسم إشارة مناسب. شجرتان ده مثنى. اسم الإشارة اللي بيستخدم للمثنى هاتان. هاتان شجرتان. سيارات جديدة. سيارات هذه سيارات جديدة. تلاميذ عندي هنا جمع يبقى جمع عاقل. هؤلاء تلاميذ. لاعبات ماهرات جمع برضو عاقل. هؤلاء لاعبات ماهرات. وده كان فيديو اليوم يا حلوين. واسفل لو الفيديو كان طلع عليكم بس كده يبقى الدرس وتدريباته في فيديو واحد. واشوفكم بقى في فيديو جديد. مع السلامة.